وانت تطلعين من النادي اليوم بنفس الوقت اللي تهكر بيه الحساب. شلون؟ اقول ليش بعت القضية؟ نفس السؤال. والله لا. شنو شعورك لما تقول نادي؟ تتغار من عندك معلومات شخصية. تتغار من عندك هاي تراسل النادي. لان ما حد يهتم فيك مثل ما احنا نهتم عندك. بس انا اعتقد غدير اخذتها صح؟ انا اصلا اشك بيك انت. انا شو اللي علاقة؟ انت يمك الرموز يمك كل شيء. دكتور مصطفى انت حاسس 11 مكان مفتوح حساب النادي. اي واحد منهم يدخل عليه 11 مكان بس رجع شنو؟ بس اني حتى انشر وانت تجاوب او اي واحد كان بروفيسور يجاوب. شوف انا عندي اقتراح يعني plausible انه اكو someone inside. Maybe. منو عندنا متابع معهد على انستغرام؟ مو منطقي؟ اي منو متابع منافسينه؟ هذه متابعه. تابعتهم كلهم صغير. لينجوا ما ادري شنو هذا الثاني. وهذا شو اسمه هذا تموت على فيديوهاتهم تقول لي انت قلدتهم. قاعد تقول لي انت قلدت فيديوهاتهم. اصبر لي، تدري وين مكانهم؟ بالنجف. وهي نجفيه. ولك تعال استريح. استريح استريح شوية، عندنا مناقشات. غدير شنو يربطك بمعهد للغات؟ سؤال ما بيش. رجاء شفناك متابعتهم. صح انا تابعتهم. شنو يربطك؟ هم من النجف وانت من النجف. انت من النجف وهم وانت تطلعين من النادي اليوم بنفس الوقت اللي تهكر بيه الحساب. شلون؟ قبلها بيومين جبتي طار انتوا تقلدوهم وهالسوالف. لحظة لحظة، خلي يكون بعلمكم اذا ربطني بيهم اي شيء راح تدرون، يعني راح اقول لكم ما راح اسوي من ورا ظهركم. يستخدم الحاسبة هواي صاير اخير الفترة هذه، تجي تلقاه حاط السماعات وعلى الحاسبة مالته بحوش. وهسه لما طار الحساب اقترح لنا ولد يرجع الحساب. زين هو قال لي، هو اصلا قال لي شنو؟ قال لي الولد راح يرجع الحساب كله فيه غالبا ارخص، اشتغل يمه. ينصح بيه. ينصح بيه. ابو الود ليش بعت القضية؟ نفس السؤال. يعني والله العظيم ترى العفو صداقه لا اكثر ولا اقل ولا يعني. حسن اخير فترة صاير هواي يعني تعامل على الفلوس انت. ساعات عمل، فلوس اكثر، ما ادري شنو. وضعك مشكوك فيك. والله لا. شنو شعورك لما تقول نادي؟ النادي اللي يتواصل وياك اللي يشتغل وياك شنو اخبارك؟ عفتهم. عفتهم. ليش عفتهم؟ ما وصلنا للاتفاق. ما وصلت للاتفاق. هل كان الخلل مادي؟ لا، التزامات. ماكو التزام. معقولة تعميل اسبانيا؟ معقولة اسبانيا رادوا الحساب مالتنا؟ وقبل كم يوم كنت تمشي ويا اثنين اسبانيين. شنو يربطك بالحكومة الاسبانية؟ نفس السؤال، ليش ترتبك من اسالك عن الحساب؟ اهدى اهدى اهدى، لا توتر. ايش فيك ايش فيك؟ اهدى. اعصابك، صوتك صوتك نزل صوتك. هدي نبرة صوتك مبينة انت. لا تصيح لا تصيح لا تصيح. خوش؟ خاف يمكن اخذكم الواهس من المحادثات اللي جاية تطبوها. انت تغار من عندك معلومات شخصية. تغار من عندك هاي تراسل النادي. لان ما حد يهتم فيك مثل ما احنا نهتم عندك كوكا. دكتور مصطفى هذا الرجال، هذا الرجال لازم نحقق وياه. ميكائيل والشيطان يعني الموضوع استفسار بسيط. وقت اخر مرة فاتح حساب الانستغرام؟ حساب الانستغرام اني يعني بارحه بالليل. دكتور ورا ما تهكر حساب الانستغرام قلت لي جملة ايه نطت براسي. جيت انا هنا ضايج، كلنا ضايجين مكتئبين، صغيرك كلها ضايجه على الحساب. انت قلت لي انا اشوف شيء ايجابي. وين الايجابي؟ وين الايجابي دكتور؟ Experience، تجربه يا اخوي، راح يكتب تجربه، تجارب. فشو تقصدوا؟ يعني لا نشوف دكتور، يعني ماكو شيء، لا خلي بالك، نشوف نقدس الاوضاع، لقالنا حبل منا خيط منا، يعني يجوز الله اعلم. نخاف عندك فد يعني. بس انا اعتقد غدير اخذتها صح؟ انا اصلا اشك بيك انت. انا شو اللي علاقة؟ انت يمك الرموز يمك كل شيء. دكتور مصطفى انت حاسبتك شو تسوي بيها؟ بس خل اقول لك، انت اللي اخذت الحساب وهكرته، مو عبالك راح تنهي عملنا بهالعمل السخيف، ولكن احنا. ما يهزنا ان شاء الله اي شيء من هالسوالف، واحنا مصامدين ونشتغل على هالمستوى. ليش؟ لانه اهل كربلاء يستاهلون احسن جوده بتعلم اللغة الانجليزية، واحنا وياهم. كمل ما يهزك.